Bonsoir, j'espère que vous allez bien, chers amis. Une nouvelle leçon pour vous suite à votre demande à propos des questions concernant votre baccalauréat libre. Certes, les questions appuyant sur le programme de l'examen régional. Notre objectif de la chaîne, comme vous savez, c'est de présenter le maximum des informations à propos d'examen national ou régional. Allez, bienvenue. مرحبا بكم. اذا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نهضر على كيفاش غتجيب واحد النقطه في اللغه الفرنسيه واخا المستوى ديالك ضعيف. سيرتو الكونفيسيون ديال هذه الماده 4، يعني المعامل ديالها 4 لبعض الشعب، وهي اساسيه. اذا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعطيك طريقه غترد معايا البال، وكون متاكد انك اذا طبقتيها غتجيب واحد النقطه متميزه واخا ما كتفهمش في اللغه الفرنسيه. بالنسبه للفيديو الا استفدتي منه ما تخليش عندك، حاول تبارطاجيه للاخرين باش يستافدوا منه بطبيعه الحال. اول حاجه بالنسبه للفرنسيه عندك ثلاثه ديال لي غومون كما كتعرف. عندك هاد لي غومون هما هادو، عندك كونديت ديال فولتير، عندك لو بير غوريو ديال بالزاك، عندك لي تيتين فوا ان فيو كوبل اورو ديال محمد خير الدين. هاد لي غومون بثلاثه هما اللي عندك. بالنسبه لك انت غتفهم هاد لي غومون سوا اون فرونسي سوا اون عرب ولا بالدارجه، انا ما كيهمني، فهمهم باي طريقه بغيتي. حيت تفهم هاد لي غومون غتركز على جوج ديال الحوايج، لي زيفينمون ديالهم، الاحداث ولي بيرسوناج، يعني لي بيرسوناج اللي عندك في هاد لي غومون. فعلاش هاد الاشياء؟ لانه غادي يعطيوك في الامتحان واحد ليكستري، واحد تكست كما كتشوف معايا هنا في جميع لي زيكزام. هنايا تيعطيك واحد التكست ياك، وهذا التكست يعطيك اسئله عليها في ايتيد دو تكست ياك. ايتيد دو تكست عندك اسئله ديال هذا التكست. السؤال الاول اشنو كيعطيك؟ خاصك تعرف مثلا هذا التكست اش من غومون منين خداوها ياك. فرد معايا البال، قلت لك انا خاصك تعرف الاحداث او لي بيرسوناج. مثلا هذا التكست انا كنقراها ولقيت مدام فوكي، ولا لقيت سيلفي، ولا لقيت كريستوف، لقيت مثلا هاد الشخصيات، اوتوماتيكمون غادي نعرف بان الامر يتعلق بلو بير غوريو ديال بالزاك. يعني غادي نعرف. الا عرفت بان لو بير غوريو ديال بالزاك ولا إلي تيتين فوا ولا كذا، تيعطيوني واحد الطابلو، يعني انا هذاك الطابلو غادي نعمرو وغادي نجيب النقاط. بمعنى انا كل غومون في هاد لي تروا غومون خصني ندير لو طور ديالهم. باغ اكزومبل مثلا محمد خير الدين، لا دات دو نيسونس ديال الكاتب مثلا 1941 بالنسبه لخير الدين، مثلا لو ليو دو نيسونس باغ اكزومبل تافراوت خير الدين. ويقدر يقول لك مثلا عطينا شي غومون اخر ديالو، يعني تعطيه مثلا واحد لو غومون، ولا تاريخ الوفاه، ولا تاريخ ديال تاريخ الوفاه، ولا المكان ديال الوفاه، لا دات دو ديسي او بيان لو ليو دو ديسي. ويقدروا يعطيوك مثلا نوع لو غومون اكسيتيرا. يعني بالنسبه للسؤال الاول هاني جاوبت عليه. من بعد شنو تيكون؟ من بعد تيكونوا دي كيسيون سامبل، يعني عندنا اسئله اللي هما ما تيكونوا صعاب بزاف، ولكن تتكون مباشره. انا غادي نعطيك امثله، وهذه الامثله اللي غادي نعطيك راه كتعاود. اذا السؤال الاول راه غادي نجاوبوا عليه لاننا ضبطنا لي غومون داكشي ديالو. بعض الاحيان تيعطيوك مثلا تختار الجواب الصحيح، يعني النوع ديال لو غومون، واش غياليس ولا كونتمبوران ولا فيلوزوفيك. يعني انت لو رومون خصك تعرف مثلا اش من الاتجاه اللي كيمثلوا النوع ديالهم. يقدروا يعطيكم مثلا السؤال مباشر، مثلا يقول لك في اللونغ مثلا لي فيغور دو ستيل خصك تعرفهم. تيقول لك مثلا كيلي لا فيغور دو ستيل كونتوني دون لا فراس سويفونت، يعطيك واحد الجمله ويقول لك اش الفيغور دو ستيل فيها. ولا يقدر يعطيك واحد لو فيغور دو ستيل يقول لك خرجوا من النص، انت تعرف لا كومباريزون لا ميتافور اكسيتيرا. يعني خصك لي فيغور دو ستيل ضبطهم، راه ديما كيتعاود هاد لا كيستيون. تيقدر يقول لك مثلا خرج من التكست لو شون ليكسيكال، تعقل غير على هذه الكلمه الشون ليكسيكال. يعني تيعطيوك مثلا نعطيوك الشاطو، قال لهم انايا خرجوا لي جوج كلمات عندهم علاقه بالشاطو، انت عوض لو شاطو هنايا غيعطيوك واحد الكلمه اخرى وكتخرج واحد جوج كلمات اللي عندهم او اللي عندهم نفس المعنى ديال هذاك لو شون ليكسيكال اللي عطاو. بحال هنا قال لك غوليف دون لو تكست اون فراز ايرونيك. انت لي غوني راه غتعرفها، راه قريتها في لي فيغور دو ستيل. غتلقى شي واحد تيسخر هنا في التكست
فيه السخريه، يعني كتكتب واحد الجمله وتلقى جمل كثيره. السؤال 9 ولا 10 ديما كيعطيوك واحد الفكره وتيقول لك واش انت افيك او بيان كونتر، واش انت مع هذه الفكره ولا ضدها، و اي جيستيفيي فوتر ريبونس. يعني رد معايا البال، انا هذا الفيديو ركزت لك على ليتود دو تكست، يعني باش نختصر ايتود دو تكست، يعني كل غومون غادير لي طابلو ديالو وتحفظو حرفيا تعقل عليه. لي بيرسوناج ديال شاك غومون خصك تضبطهم، ولي زيفينمون بعض الاحيان راه تيكون ليكستري وماشي بالضروره نعرف فين جا، واش في الاول ولا الوسط ولا الاخر. بعض الاحيان يقدروا ما يعطوني هذا السؤال، انا كنهضر مع اللي ديبيتون في الفرنسيه. اما الا كنتي مزيان في اللغه الفرنسيه الى اخره ف سي بون. كنهضر مع الفئه اللي باقي عندهم مشكل في اللغه الفرنسيه، داك الشيء علاش بسطت بزاف باش على الاقل في هاد ليتود دي تكست اللي عليه 10 بوان، اللي عليه 10 النقاط، يجيبوا او موان واحد 6 على 10، وراه غادي يقدروا يجيبوها بطبيعه الحال الا كاينه لا كومبريونسيون ديال هاد لي كيسيون، الا فهمتهم وطبقت هاد الاشياء. مثلا السؤال الاول خصني نجاوب عليه، السؤال الثاني ديال لو شون ليكسيكال غادي نجاوب عليه، وديال اللونغ غادي نجاوب عليه، راه غادي نجيب 6 على 10 في ايتود دو تكست. اذا غادي يبقى لي لا برودكسيون اكريت، غادي ندير لكم فيديو اخر ان شاء الله، غتطلعوا على هذا الفيديو وغتقولوا لي الراي ديالكم، واش هاد الاشياء واش استفدتوا منها ولا لا. وانتظروا الفيديو المقبل بطبيعه الحال ديال لا برودكسيون اكريت. اذا تنتمنى لكم التوفيق وكنتمنى تستافدوا من هذا العمل. السلام عليكم.